السلام عليكم. Bon، هاد la vidéo نديرو درس تاع so that مع such that. Bon، so that تستعملوها مع، bon، so مع adjective، adverb، many، few مع plural noun، و much، little مع countable nouns. نبداو مع l'adjectif. قالك the music is so loud that I can't sleep. قالك tellement الغناء راهو عالي بزاف حتى وين مانيش قادر نرقد. The meal was so good that we decided to have dinner at the same restaurant again tonight. قالك tellement هذاك الماكلة كانت مليحة بزاف حتى وين زدنا ديسيدينا نعاودو ناكلو في هذاك ال restaurant. Normalement كون فهمتو so that هادي واش تمعني، فهمتو. Bon، هنايا par exemple هادي the music، يعطيلك هكا يقولك the music is loud، ومن بعد يديرلك شرطة هنا يقولك I can't sleep، يقولك دخل عليها so that. نتوما واش ديرو؟ Puisque c'est so that، صافي تحوسو يا اما adjective، adverb ولا هادوما، parce que هنايا عندنا هذا loud، صافي adjectif، donc نديروها قدامو هادية، فهمتو؟ تدخل على l'adjectif ياك، صافي تولي so loud that I can't sleep. That هذيك généralement تجي في le point هذاك اللي يعطوهولك هنا، يعطولك هنا اما point ولا شلطة، d'accord. عندنا هنايا مع l'adverbe، قالك she spoke so quickly that I couldn't understand her. قالك هي تهدر بالزربة حتى وين ما رانيش قادر نفهمها. هاك هنا quickly هدايا c'est un adverbe هاوليك، d'accord. عندنا هنايا so many ولا few مع plural noun. قالك I never knew you had too many brothers that you had to share a bedroom. انا ما كانش عن بالي بلي عندك بزاف خاوتك حتى وين راكم جو في chambre وحده كامل. هاي لك many و brothers، هاي لك plural noun، فهمتو؟ كاين هنايا so much، little، تمشي ثاني معاهم uncountable noun. قال لك Jake earns so much money that he has lost all sense of what a dollar is worth. قال لك هدايا جيك هدايا tellement ربح بزاف دراهم حتى وين نسى قيمة تاع دولار واحد، فهمتوه؟ من بعد دوكا هذا ما كان مع so that. نروحو لهنا مع such that. Such that تمشي مع le nom ولا l'adjectif plus le nom. نشوفو مع le nom. قالك she was in such difficulty that she couldn't remember to feed her baby. قالك tellement كانت في حالة واعرة بزاف حتى وين نسات باش توكل وليدها. ياك هاوليك difficulty هادية c'est un nom. عندنا تاني such مع l'adjectif مع le nom. قالك دون هدايا has such a big house that I actually got lost on the way to the bathroom. قالك هذا دون tellement عنده دار كبيرة حتى وين تودرت باش نروح لهذيك الجهة. Bon، هنايا عندنا هاوليك l'adjectif مع le nom، صافي such a big house، okay. هنايا Shelly has such beautiful eyes that she got the job as makeup model. قالك هذه يا شيلي tellement عندها عينيها شابين حتى وين لقات خدمة تاع موديل تاع مكياج هذا. نعم. Bon، قالك هنايا ملاحظة هادية، قالك نقولو so many that، so much that، و so few that، so little that، بصح نقولو such a lot of that، فهمتو؟ صافي هادو ما quantifiers كيمشيو معاها، بصح هادي تاني quantifiers، بصح ما تمشيش مع so، تمشي مع such، d'accord. هذا ما كان. Bon، هنايا نشوفو quelques exemples تاع الباك. عندك هنا باك 2013، قالهم reading is an important skill، students ought to master it at an early age. بعد لهم such that هنايا. وانتم يعطوها لكم هكايا ومن بعد ديروا لكم such that بين قوسين من هنا، يقولك دخل عليها. قلنا such that تمشي مع le nom ولا adjectif plus le nom. نجو لهنايا في la phrase الاولى هادية نحوسو على وراه l'adjectif، le nom pardon، نحوسو على le nom. ياك عندنا an important، هادي an important هو le nom، ياك صافي. such تجي هنايا تولي لنا reading is such an important skill that تجي في النقطة هاكا، وتكملو la suite. كاين هنايا هادو مثلا قادرين يطيحو، قادر يعطيها لك هو ب so that، يقول لك ديرها لي ب such that. واش معناتها كيعطيها لك ب so that؟ يمدها لك يا اما فيها un adjectif ولا adverbe ولا هادوك الاخرين، ويقول لك معناتها انت هذاك اللي راح يكون هنايا انت راح ترجعو un nom. فهمتو؟ كي يكون هنايا such that، parce que such تدخل على le nom، ياك، وهذه so على كيما هنايا طالك adjectif. صافي، هنا هاد l'adjectif لازم نرجعوه un nom. واش نديرو؟ تولي هنايا he is such a generous man that all people admire him. فهمتو؟ هنايا علاش درنا all لهنايا؟ parce que دخل all على هذه generous يولي un nom هنايا. فهمتو؟ voilà. كاينه هادية هنايا العكس، هنا يعطي لك such that ويقول لك دير لي so that. عندك they are such easy exercises that everybody can do them. هاوليك هنا عندنا adjectif plus le nom، ياك. من بعد حنايا كيعطينا so that، صافي، ندخلو عليها نديرو l'adjectif برك. نتوما هنا واش ديرو؟ تنحو هذا، تنحو le nom، تخلو غير l'adjectif وحدو، زي تولي the exercises are so easy that everybody can do them. فهمتو؟ نحينا برك هذه they ورجعناها exercises. فهمتو؟ parce que قلنا they هادية تعوض exercises باش منعاودوش نهضرو عليها deuxième fois. Bon، عندك هنايا باك 2016، عطاو لهم هادوما les deux phrases، قالوا لهم دخلوا عليها so that. هنا تاني تقراو la phrase كامل ومن بعد تشوفوا وراه، puisque so that، صافي، نشوفوا est-ce que عندنا adjectif ولا adverbe ولا many و much هادوك. ندخلو هنا، كي نشوفو هنايا نشوفو نلقاو هدايا la phrase الاولى هذا هو adjectif، ياك. صافي، corruption is so widespread that many association، كملوا هكا. Donc that تجي هنايا في النقطة هذه، ياك، وتجي juste مور هذا. Bon، هنايا قالك the process of copying is easy. هنايا easy هو l'adjectif، ياك، donc هو اللي نديرو قدامه so. هنايا تولي the process of copying is so easy that student، وتكملوا la suite. Bon، هذا ما كان درس تاع اليوم، j'espère تكونوا فهمتوه. نشوفكم prochainement et good luck.